روى البخاري عن ابن عباس قال: إن عمر بن الخطاب خرج إلى الشام، حتى إذا كان بسرغ لقيه أمراء الأجناد أبو عبيدة بن الجراح وأصحابه، فأخبروه أن الوباء قد وقع بأرض الشام. قال ابن عباس: فقال عمر: ادع للمهاجرين الأولين، ودعاهم فاستشارهم وأخبرهم أن الوباء قد وقع في الشام، فاختلفوا، فقال بعضهم: قد خرجت لأمر ولا نرجع حتى ترجع عنه. قال بعضهم: معك بقية الناس وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا نرى أن تقدمهم على هذا الوباء. فقال: ارتفعوا عني. ثم قال: ادعوا لي الأنصار. فدعوتهم فاستشارهم، فسلكوا سبيل المهاجرين واختلفوا كاختلافهم. فقال: ارتفعوا عني. ثم قال: ادعوا لي من كان هاهنا من مشيخة قريش من مهاجرة الفتح. دعوتهم فلم يختلف منهم عليه رجلان، فقالوا: نرى أن ترجع بالناس ولا تقدمهم على هذا الوباء. فنادى عمر في الناس: إني مصبح على ظهر فأصبح عليه. قال أبو عبيدة بن الجراح: أفرارا من قدر الله؟ قال عمر: لو غيرك قالها يا أبا عبيدة. نعم، أفر من قدر الله إلى قدر الله. أرأيت لو كان لك إبل هبطت واديا له عدوتان، إحداهما خصبة والأخرى جدبة، أليس إن رعيت الخصبة رعيتها بقدر الله، وإن رعيت الجدبة رعيتها بقدر الله؟ قال: فجاء عبد الرحمن بن عوف، وكان متغيبا في بعض حاجته، فقال: إن عندي في هذا علما، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. قال: فحمد الله عمر ثم انصرف. وقد اختلف الصحابة في مفهوم النهي عن الخروج والدخول، فمنهم من عمل به على ظاهره ومنهم من تأوله. والذين تأولوا النهي أباحوا خروج من وقع في أرضه الطاعون. ونقل عن عمر بن الخطاب بإسناد حسن إلى أبي موسى الأشعري قال: إني كنت مع أبي عبيدة بالشام عام طاعون عمواس، فلما اشتعل الوجع وبلغ ذلك عمر، كتب إلى أبي عبيدة ليستخرجه منه: أن سلام عليك، أما بعد، فإنه قد عرضت لي حاجة أريد أن أشافهك فيها، فعزمت عليك إذا نظرت في كتابي ألا تضعه من يدك حتى تقبل إليه. قال: فعرف أبو عبيدة إنما أراد أن يستخرجه من الوباء، فقال: يغفر الله لأمير المؤمنين. ثم كتب إليه: يا أمير المؤمنين، إني قد عرفت حاجتك إلي، وإني في جند من المسلمين لا أجد بنفسي رغبة عنهم، فلست أريد فراقهم حتى يقضي الله في وفيهم أمره وقضاءه، فحللني من عزمتك يا أمير المؤمنين، ودعني في جندي. فلما قرأ عمر الكتاب بكى، وقال الناس: يا أمير المؤمنين، أمات أبو عبيدة؟ قال: لا، وكأنه قد، ولم يكمل كلامه. قد كتب عمر بن الخطاب إلى أبي عبيدة فيما بعد أن يرتحل بالمسلمين من الأرض الغمقة التي تكثر فيها المياه والمستنقعات إلى أرض نزهة عالية. قال عمر: أما بعد، فإنك قد أنزلت الناس أرضا غمقة، فارفعهم إلى أرض مرتفعة نزهة. قال الراوي وهو أبو موسى الأشعري: فلما أتاه كتابه دعاني فقال: يا أبا موسى، إن كتاب أمير المؤمنين قد جاء بما ترى، فاخرج فارتد للناس منزلا حتى أتبعك بهم. رجعت إلى منزلي لأرتحل، فوجدت صاحبتي قد أصيبت، فرجعت إليه وقلت له: والله لقد كان في أهلي حدث. فقال: لعل صاحبتك أصيبت.
قلت نعم. قال: فأمر ببعيره فرحل له، فلما وضع رجله في غرزه طعن، فقال: والله لقد أصبت. ثم صار بالناس حتى نزل الجابية ورفع عن الناس الوباء. مفهوم عمر بجواز الخروج من أرض الطاعون نقل أيضا عن بعض الصحابة الذين عاصروا أبا عبيدة في الشام وعاشوا محنة المرض، حيث روى الإمام أحمد بسند صحيح أنه لما وقع الطاعون بالشام خطب عمرو بن العاص فقال: هذا الطاعون رجس، وتفرقوا عنه في هذه الشعاب وفي هذه الأودية. فبلغ ذلك شرحبيل بن حسنة، غضب فجاء وهو يجر ثوبه معلق نعله بيده فقال: صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمرو أضل من حمار أهله، ولكنه رحمة ربكم ودعوة نبيكم ووفاة الصالحين قبلكم. يشير شرحبيل إلى حديث نبوي بمعنى ما قال. وفي تاريخ الطبري أن الذي راد عمرا هو أبو وائلة الهذلي، وأن عمرو قال: والله ما أردت عليك ما تقول، وأيم الله لا نقيم عليه. ثم خرج وخرج الناس وتفرقوا ورفعه الله عنهم. قال: فبلغ ذلك عمر بن الخطاب من رأي عمرو بن العاص ووالله ما كرهه. ونقل عن أبي موسى أنه قال: إن هذا الطاعون قد وقع، فمن أراد أن يتنزه عنه فليفعل. لكن أبا عبيدة علل بقاءه بأسباب صحية واجتماعية وسياسية وقيادية ينظمها الدين في نظامه، وتعد مثلا أعلى للقيادة الأمينة. وأبو عبيدة أمين هذه الأمة، حيث قال معللا سبب ثباته: إني في جند من المسلمين ولا أجد بنفسي رغبة عنه. وروى ابن المبارك عن الحارث بن عميرة أنه قال: أخذ بيدي معاذ بن جبل فأرسله إلى أبي عبيدة فسأله كيف. وروى الطبري بإسناده: لما اشتعل الطاعون قام أبو عبيدة في الناس خطيبا فقال: أيها الناس، إن هذا الوجع رحمة بكم ودعوة نبيكم وموت الصالحين قبلكم، وإن أبا عبيدة يسأل الله أن يقسم له منه حظه، فطعن فمات. وعن سعيد المقبري قال: لما أصيب أبو عبيدة قالوا لمعاذ بن جبل: صل بالناس. فصلى معاذ بهم ثم خطب فقال: أيها الناس، إنكم فجعتم برجل ما رأيت أحدا من عباد الله قط أقل حقدا ولا أبرأ صدرا ولا أبعد غائلة ولا أشد حياء ولا أنصح للعامة منه، وذلك هو أبو عبيدة بن الجراح، وترحموا عليه.